لا تلفي ولا تحتاري، شركة بيور عملت لك عجان كهربائي من شركة النقاء، حلو جدا. العجان حلته كبيرة، كمان جاي لك هدية كمان معاه طقم كوبايات شوب عصير. كمان جاي لك 3 أسلحة معاه، سلاح للعجن، سلاح للخفق، سلاح للتقليب العجين، حلو قوي. كمان العجان 7 لتر، عجان الوطات بتاعته عالية ومرتفعة، موتور نحاسي 3500 واط. عملت لك فيه الغريبة والبسكويت والكحك وعجينة البيتزا كمان. تابع معايا علشان تعرفي كمان مكوناته وتعرفي كمان مميزاته. الدرجة العالية ما شاء الله بيلف جامد وبعجين حلو جدا. هقولك برضو خليكي معايا عشان اقولك مميزاته كمان. شوفي الحلة بتاعت العجان قد ايه، بسم الله ما شاء الله، تاخد كمية حاجات هتعجنيها مرة واحدة. طبعا بيجيلك في الكرتونة كل الحاجات دي متفككة، انت بتحطيها في العجان وبتثبتيها. دي يا جماعة لازم تلفيها الحلة، لازم تلفيها وتبقى جامدة كده وماسكة. دي بتاعة التقليب يا جماعة. العجين لازما ان انت تضغطي عليها فيها سوستة كده علشان تتركب معاكي وتقوم محطوطة. بتحطي كل المكونات بقى اللي انت عايزة تضربيها او تعجنيها. تمام، احنا عندنا 3، عندنا 1 للخفق وواحدة للضرب وواحدة للعجن. دي للضرب يا جماعة حطيتها اهوت، هنضرب بيها البيض. وكمان في غطا عشان اما تيجي تضربي الحاجات ما تطيرش في المطبخ عندك. ودي السرعات عندنا هي، ودي كمان بتاعة التقليب العجين. دي الدرجة الضعيفة جدا، بقلب بها العجين بالمنظر ده. ودرجات عندك ما شاء الله كتير، ممكن بقى تعجني بيها العجين لو انت مستعجلة في ثواني بيعجنهولك. انا حبيت اوريكم السرعه بتاعته، عليت السرعه اهيت كمان. يا جماعه فيه، وتزودي كمان من الفتحه اللي محطوطه دي لو عايزه تزودي مكونات كمان وهو بيضرب عادي، مفيش اي مشكله. طبعا فيه حاجات تحت متثبته بيه، ما بتحركش حتى على السرعه العاليه. العجان ما بتحركش من مكانه، هو ثابت، هو ثابت في مكانه وما بتحركش بالكاوتشيات اللي عاملينها تحت مثبته جدا، وما بتحركش ولا بتهز ولا بعمل صوت دوشه جامده ولا اي كلام من ده. توكلي على الله واشتريه، سعره معقول وكمان معاه هدية. وشكرا لكم، تابعت الفيديو من أول لآخره.